السلام عليكم خوتي وجميع المشاركين تاعنا، مرحبا بكم على قناة هو ريسات. خوتي راح جبت لكم اليوم على واحد الجهاز خاطي كاع السات وعالم السات. راح نجيب لكم حقيقة جهاز انا عجبني بزاف، زعما vrai vrai smart، اللي هو كما راكم تشوفوا Iris Android جديد la version G6. هذا هو هاد G6، هذا فيها 43 و 49 و 55. هاد la série هادي خوتي كما راكم عارفين وكما راكم تشوفوا مباشر معنا، c'est un télé smart 4K TNT، وفيه كما راكم تشوفوا الجهاز هذا حقيقة vrai Android vrai smart. même كما راكم تشوفوا الجهاز فيه les manettes، يعني فيه déjà jeux installés وتقدر même تزيد له. كيما راكم تشوفوا خوتي فيه télécommande smart، فيها microphone même. هي رايح دروك رايح امامكم، رايح نوريكم الجهاز واش فيه côté technique لداخل، و même ان شاء الله نوريكم كيفاش تليو la commande، parce que فيها astuce la commande وال manette. راح نوريكم كيفاش تانستاليوها على الجهاز تاعكم. هذا هو خوتي. اما vraiment جهاز زعما سيتو ça fait 2 jours وسيتو عندي، ما شاء الله عليه. هذا هو voilà خوتي، كيما راكم تشوفوا معنا les accessoires اللي جاو معاه، hors support و les pieds ديالو ال garantie ال câble alimentation. هذا هو، نوريكم les côtés اللي جاو معاه. كاين deux manettes يشبهوا les manettes تاع Play 4، حتى هما rechargeables، فيهم chaque وحده كابل ديالها، وفيه double télécommande، واحد la commande normale و commande intelligente. هاد la commande intelligente حتى هي ب les piles كيما راكم تشوفوا. voilà هذه هي commande حقا vraiment شابه، جاية ظريفة، فيها الهواء فيها السما. هذه واحد يوتيليزيها juste pour le smart، وهذه صحاب الزيت تنقص، حتى هذه فيها les volumes، فيها بزاف صوالح. نوريكم ال manette خوتي كيما راكم تشوفوا معايا، هذه هي voilà، حتى هي rechargeable، سموها حتى هي Iris يعني. وحقيقة القبضة تاعها كيما تاع Play 4، راني نوريكم تاع Play 4 باش تشوفوها تكومباريو بها، comparaison directe معاها، comparaison directement معاها. زعما سيتها تخدم له، لانه عندي Play 4 انا même هنا. حقيقة مانيطا même القبضة تاعها شابة، des boutons bien. زعما هاد الجهاز هذا اللي عنده زعما طفل يبغي يشري له télé ويشري له Play، سما يقدر يشري له غير هاد la télé ويزيد له غير les applications تاع les jeux ويلعب. و même على بالكم même سيت انا تخدم بال menu normal، زعما ال menu de smart تخدم به هنا. هذا هو اخوتي، رايح دروك نشعلوه امامكم باش نشوفوا كيفاش ليو ال manette وليو la commande تاعنا مع الجهاز، لانه فيها astuce، فيها des boutons appuyer باش دخلوا ال commande directement. OK خوتي، الجهاز تاعنا هذا هو خوتي كما راكم تشوفوا. المنيو ديالو smart. دروك خوتي نوريكم كيفاش دوك كيفاش ليو مع الويفي. انا الويفي تاعي هذا هو déjà راهو activé. كي ديروا ال wifi automatiquement طلع لكم les réseaux entourés، تكليكيو كيما هاك على نسوبريميو le réseau، ومن بعد نوليو ندخلو خوتي sans problème. كيما كاع المتتبعين تاعنا راكم عارفين le mot de passe تاعي. هذا انا عندي des chiffres des lettres، نديرو 1 2 3 عذرا. نكتبو NDH 4 5 6 hop. I ونديرو suivant. Alors vous êtes bien connecté. Il est connecté. نديرو back. نجيو ال paramètres. Voilà, انا déjà les commandes راهم bien connectées، ولكن رايح الان نوريكم كيفاش par exemple تخلو ال manette. OK، parce que كاين deux manettes، انا راه عندي manette déjà وحده داخله، غادي نزيد la deuxième. OK خوتي، باش تشوفوا مباشرة معايا. قبلها خوتي راح نوريكم كيفاش ديكونيكتيو la commande ونوليو نكونيكتيوها باش ما توقعوش في اشكال ولا. OK، مباشرة راح نوريكم كيفاش رايح نديكونيكتيها، ندير dissocier، نخرجها. ها هي la commande خوتي، رايح مباشرة نوريكم كيفاش تتنحيوها وكيفاش توليو تدخلوها. هي juste تحتاج واحد l'astuce رايح نوريها لكم مباشرة. على dissocier. OK، دروك خوتي ها هي مراهي شغالة، لو حتى نعصر ما راهي شغالة. مباشرة رايح نوريكم كيفاش تدخلوها. Voilà، رايح نوريكم كيفاش تليو la commande تاعكم تاع recherche vocale وال smart هذيك مع هذه تليوها مع ال télé تاعكم، لانه كي تفتحوه من الكرتون جديد وهذاك ما كانش ما تقدرش تخدم بها، تخدم بن هذه الزوجة، خاطر يجيو فيه زوج كيما راكم تشوفوا. هذه هي la commande ديالو. بن هاد la commande تروحوا ال paramètres، ال paramètres تجيو ajouter un accessoire. Alors هنا ajouter un accessoire كاين deux boutons il faut appuyer، كاين زوج boutons في هاد la commande هادي تولي تخدموا بن هادي دروك. كاينه home مع هادي à la fois، مع هادي à la fois، في زوج، هادي وهادي اللي هنا. OK، رايح مباشر نوريكم كيفاش. جربي كيما هاك خوتي. Voilà، هيا دارت à la fois. نعاود لكم خوتي، هادي home مع هادي، تكليكي فيها ب la commande تاعك. Voilà خوتي، puisque la commande تاعنا راه smart راهي خدامه. Même étape، تجيو ال paramètres، ال paramètres تجيو ajouter un accessoire. دروك تحكموا la manette تاعكم كيما راكم تشوفوا خوتي. هذه هي، كاين la bouton هذه هاو هاي انا، هذه هي هاو، وتكليكو en même temps يعني les deux. شوية واعرة puisque راني نصور portable خوتي، ولكن رايح نجرب. هذا راني عثرت على هاو و A. Les deux à la fois، تقعد appuyer حتى تشوفوا بلي جات في الجهاز تاعكم في التلفاز. تكليكيو A ومعها home، ما تنساوش خوتي باش تجيكم هذه. من بعد ب la commande تاعكم تكليكيو OK باش ديروا association en cours. Voilà، دروك راهي تطلع، دروك راهي انستاليها عنده puisque voilà elle est associée. دروك راني خدام بال manette normal عادي بالجهاز تاعنا كيما راكم تشوفوا خوتي. ها هذا نطلع بها ونهبط، نختار حتى هي كل شيء. نسيو Google Play Jeux. Normalement خصنا نكريو un compte. Suivant, نديرو suivant, vas-y, suivant, OK. نشوفو واش فيه. Mes jeux. Utilisez votre téléphone ou ordinateur portable. Votre mot de passe. C'est un mot de passe. C'est l'adresse email de votre compte Google. Alors, on va mettre un compte تاعنا Google ونشوفو. Voilà, الجهاز تاعنا راهو lié مع ال compte Google تاع التليفون ديالي. Jeux, musique, كما راكم تشوفوا. Mes jeux, créer deux joueurs, suivant, suivant. Voilà les jeux خوتي. سما recommander, même فيهم تقدر هيا يطلع لك même les jeux payants. هذا هو système de jeu. Les applications رايح نضربو دور عليهم. Est-ce que تقدر تدخل ولا لا؟ لا، normalement تقدر تدخل. تقدر تدخل même كما فهمتكم، تقدر possible بالك دير له سميته، يا ربي، استغفر الله، استغفر الله، عاد انا خرجت الشريط، والشريط كدير له شريط automatiquement. تبعت له les applications من عندك. هذا هو تقريبا les applications اللي فيه، تقدروا تيليشارجيوهم. هي من الاحسن ديروا له الشريط وتبعتوا له من عندكم من الهاتف تاعكم خير. هذا actualité utile et utilitaire. هذا هو خوتي مباشرة كما راكم تشوفوا. الجهاز انا عجبني بزاف، حقيقة شباب، vrai Android، انا vrai smart. Voilà le jeu اللي راهو installé فيه، رايح نوريكم كيف كي داير، زيو نلعبو به. هاي ال manette عندي، voilà راهي شاعلة، راهي bien. زعما للاطفال vraiment bien كاع. هذا هو خوتي تاع Play. Voilà غادي نسيي نلعب غير بيده، ما نقدرش. Hop hop hop، ما تقدرش parce que راني قابض ال portable. المهم حقيقة زعما مليح، راني نلعب غير بيده puisque انا موالف les jeux. Voilà كيما راكم تشوفوا، hop راني تالي خوتي. حقيقة زعما انا فيديو عجبني بزاف، télé عجبني بزاف، même هاد ال système تاع les jeux manette الله يبارك. وصلنا لاخر الفيديو خوتي، نقول لكم نهاركم مبروك. حق نزيدو نضربو دور عليه قبل ما نكوبيو الفيديو، نشوفو ال système ال home راه مباشرة. ال système تاع les applications كيما راكم تشوفو اللي فيه. Voilà mettre à jour، كاين هادو فيهم des mises à jour puisque لي معناتها بديت له un compte YouTube. Paramètres, entrée, système, son système. Application، stockage، شوفوا stockage تاعو. Voilà، فيه mémoire de stockage 11 جيجا. Disponible سما فيه اكثر، normalement فيه 12 ولا 16. Voilà، clavier، langue، date، heure، voix. تسمى هاد la commande هادي كيما فهمتكم خوتي، تقدروا حتى ديروا بها recherche vocale. Voilà، voice جوجل. Voilà، كما راكم تشوفوا clavier automatiquement يدخلكم لك. Voilà خوتي، مباشرة هاد la commande هادي فيها vocal، فيها كل شيء. رايح من بعد نسين اذا نقدروا نديرو فيه سكايب مباشرة معكم خوتي. هذا هو، نقول لكم بقية نهار سعيد، الى فيديو لاحق باذن الله. ما تنساوش abonnez معنا اللي يوصلكم جديد، و j'aime عجبكم الفيديو. السلام عليكم.